كما كتشوفوا احبابي، اليوم ان شاء الله غنوجدوا مع بعضياتنا واحد الحريشات في الفران، يعني كيجيو زوينين بزاف بزاف وكيجيو مشقين وكيجيو هشاش، والاهم من هذا انهم بمكونات بسيطة وجد اقتصادية وكيتوجدوا بسرعة البرق. يعني ممكن توجدوهم لوليدات الفطور، الوليدات اللي ما كيفطروش او ال goûter. الصراحة كيجيو زوينين وهشاش وبنان. نتمنى ان شاء الله الى عجبوكم تجربوهم وردوا عليا الخبار، وما تنساوش اختكم من التعاليق الزوينة بحالكم و les likes ان شاء الله. دابا ما نطولش عليكم، ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. بالنسبة للمقادير كما كتشوفوا مقادير بسيطة واقتصادية، وفعلا هاد الحريشات كيجيو زوينين بزاف بزاف ودغيا كيتوجدوا. يعني حريشات على شكل غريبة كيجيو زوينين في الفران، وان شاء الله تجربوهم وتردوا عليا الخبار. ودغيا كيتوجدوا مثلا الوليدات اللي ما كيبغوش يفطروا، يعني تعطيوهم ليهم في الصباح او في ال goûter مع عصير الليمون او الحليب. مهم هذا بين قوسين. ندوزو دابا المقادير ان شاء الله. بالنسبة للمقادير كما كتشوفوا عندي هنا بيضة يعني بحرارة المطبخ، عندي هنايا دانون مسوس، ممكن نتوما ديروا دانون حلو ماشي مشكل، انا كنبغي ندير دانون مسوس. عندي هنايا البيكربونات الصوديوم، هي خاصة بالحلويات، نتوما ممكن ديروا يعني جوج خمارات، انا غندير معلقه كبيرة ديال البيكربونات ان شاء الله. عندي هنايا نص كاس ديال الزيت، يعني الزيت البلدية وشوية الزيت الرومية، وعندي هنايا العسل باش تكون هاد الحريشات يكونوا صحيين. عندي هنايا العسل، وعندي هنايا كما كتشوفوا السكر الاسمر، يعني غادي نحاول هو اللي غادي ندير مع البيض ان شاء الله باش تخفقوا مع البيض، يعني غير معلقه كبيرة. نتوما ممكن العسل تعوضوه بالسكر على حسب الحلاوة ماشي مشكل. وعندي هنايا كما كتشوفوا قبيصه الملحة، وعندي كذلك عندي السميده ديال كما كتشوفوا ديال الحرشه ديال البغرير. انا عندي يعني نص كيلو ما غنستعملوش كامل، يعني على حسب الخليط، يعني مقادير جد بسيطة. ولا بغيتو تستعملوا حتى ممكن تضيفوا vanille، سكر vanille، انا ما تنديروش صراحة. المهم غادي نبدا طريقه التحضير ان شاء الله، خليكم معايا. اول حاجة غنبدا بها ان شاء الله هي غنجيب واحد ال bol وغادي ندير فيه هاد البيضة، يعني هذه بيضة رومية حيت البيض البلدي غلا. وغادي نضيف السكر هذا الاسمر، انا غير ضفت هذا السكر لانني déjà دايرة العسل، غير باش نخفق هاد البيض مع السكر ان شاء الله. نضيف شوية المليحه، قبيصه ماشي بزاف. يعني ساهله كتوجد دغيا دغيا واقتصاديين وكيجيو لذاذ وهشاش. تبعوا غير الطريقة والمقادير وتصدق معاكم ان شاء الله. راه غير بيضة وحده كتجي زوينة بزاف بزاف. غادي نضيف دابا الزيت كما كتشوفوا، يعني نص كاس ما عامرش، سوا ديروا الرومية سوا البلدية اللي متوفر عندكم، سوا تخلطوا ما بين الرومية وبلديه ماشي مشكل. صافي غادي نضيف دابا دانون مسوس كما كتشوفوا. انا درت دانون مسوس لان ديما تنخدم بدانون مسوس صراحة. ممكن تعوضوا بالحليب ماشي مشكل، او حتى عصير ليمون ماشي مشكل. غادي نضيف العسل، تنعاود نقول لكم ممكن يعني تستغناو على العسل. يعني الناس اللي عندها مع السكريات وداك الشيء ماشي مشكل تستعمل العسل. صافي كنخلطو كلشي مزيان كما كتشوفوا. من بعد ما خلطت كلشي مزيان، دابا ان شاء الله غادي نضيف البيكربونات الصوديوم، لا عفوا غنخليها هي الاخرى حتى نبدا نضيف السميده. دابا غنبدا نضيف بالقياس، يعني انا ما غاديش يعني حتى تشرب ليا، حيت كاينه السميده اللي كتشرب وكاينه السميده اللي ما كتشربش. انا ديما تندير عيني ميزاني في العبار، يعني ما تنبغيش ناخذ هذاك العبار بالتدقيق، لان كاين اللي ما قارياش، كاين اللي مسكينه واخا تقول لها بالعبار بالسنتيلتر وداك الشيء ما غاديش تعرف. يعني بنادم عينو ميزانو. مازال غادي نضيف. كما قلت لكم راه عندي 2 كيلو ديال السميده، ولكن ما غاديش نستعملو كله، انا ديما كنجيب بالزيت. اللهم دير الحاجة زايدة اولا تجيك ناقصه. دابا ان شاء الله غادي نضيف البيكربونات الصوديوم. غادي نضيف عليها شوية د الحامض باش تتفاعل ليا ديك البيكربونات وتحيد ليا حتى الزفوريه ديال البيض كما كتشوفوا. نتوما راه كما قلت لكم تقدروا تعوضوا بالخميره الخميره الكيماوية، انا ما تنديرها الصراحة. نزيد ونشوف حتى نحصل على الخليط. صافي البنات، انا دابا هذا هو القوام اللي حصلت عليه كما كتشوفوا. خاصها تجي بحال هكا، ما تكون يعني ما تكون شاده في راسها، يعني تكون شوية مرخوفه شوية باش تجينا هشيشه. هانتوما كما كتشوفوا بحال هكا شوية تلصق غير شوية باش ملي نخبزوها ان شاء الله تجينا هشيشه. غنخليها ان شاء الله ترتاح شوية واحد 5 دقائق ونرجع معكم باش نكملوا ان شاء الله. من بعد ما خليتها 5 دقائق ارتاحت، صافي راه شربت شوية. دابا ان شاء الله جبت اللاطه ديالي باش نبدا ان شاء الله نشكل كويرات على شكل غريبة ان شاء الله بهذه الطريقة. يعني القياس اللي بغيتو نتوما ماشي مشكل. صافي وكنفندهم في يعني في السميده هكا باش يجيونا محمرين. صافي هذا القياس انا صافي، وغادي نبسطهم شوية بيدي كما كتشوفوا هكا. صافي غنبقى غادية على هذا القياس. هادو راه عير وحيده يفطروا بها الدراري، زوينة ليهم وما فيهاش شي مكونات خايبة زعما، يعني مكونات كلها مزيانه. هانتوما كما كتشوفوا غنكمل ونرجع معكم، نعاود معكم وحده وعاد نمشي نعاود معكم شي وحيده. هانتوما شتو خصكم تجي مرخوفه بحال هكا البنات، الا ما جاتكمش مرخوفه بحال هكا راه ما غاديش. وهادو هما الحريشات ديالنا البنات كما كتشوفوا. المهم الا بغيتو تضاعفوا الكمية الا بغيتو اكثر من هاد الكمية راكم كتضاعفوا البيض، كتضاعفوا جميع المقادير باش يعطيكم كمية اكثر. انا بغيت غير هاد. وهما البنات من بعد ما طابوا لينا الحريشات ديالنا، الصراحة كيجيو رطبين رطبين البنات، والله العظيم الا غير جربوهم. شوف هانتوما كيجيو رطبين فنين، راه ما تصدقوش، راه واحد الرطوبيه فيهم البنات والله العظيم خطيرين، كيجيو واعرين البنات. جربوهم وردوا عليا الخبار. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ونتمنى الا كنتو كتفرجوا مازال باقيين كتفرجوا حتى لهنا، ما تنساوش اختكم من واحد like وتعليق محفز للقناة. وكنقول لكم الفيديو ديالنا وصل لنهايته.